كما سبق وتمت الإشارة عن كون المشتبه الأول في قضية مقتل البرلماني عن حزب الاتحاد الدستوري شوهد ليلة الحادثة في مدينة ابن أحمد في حي الدشرة، وهو ما ينفي عنه تهمة بارتكاب جريمة القتل عبر عدد من أبناء المدينة والحي الذي يقطنه المشتبه به عن رغبتهم في التقدم بإفادات تأكد أن الموقوف على ذمة القضية كان برفقتهم ساعة حدوث الجريمة حوالي الساعة 10 ليلاً، هذا في الوقت الذي أكد فيه مجموعة من الشباب وفق ما كتبه جريدة عبر أن الموقوف كان رفقتهم بأحد المقاهي لمشاهدة مباراة عصبة الأبطال الأوروبية التي جمعت ريال مدريد ونابولي، والتي انطلقت تمام الساعة 7:45 وانتهت حوالي 9:15، وهو الأمر الذي دفع عدد من كانوا بالمقهى المذكور إلى التعبير عن رغبتهم في الشهادة وتقديم إفاداتهم أمام مصالح الأمن لتأكيد براءة الموقوف من عملية إطلاق النار على البرلماني. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والتعليق، ولكي يصلك كل جديد اشترك الآن.